في فيديو اليوم سوف نتحدث عن الفرق بين ناقل الحركة اليدوي وناقل الحركة الأوتوماتيكي. ولكن قبل كل شيء، إذا لم تكن مشتركا في قناة المعلم للصيانة، اضغط على زر الاشتراك، فعل الجرس ليصلك إشعار بفيديوهاتنا الجديدة، واضغط لايك للفيديو. نريد 10,000 لايك وكومنتير إذا كان لديك سؤال أو استفسار. هذا الفيديو سوف ينقسم إلى 4 محاور. في المحور الأول سوف نناقش ونتحدث عن ما هو دور ناقل الحركة في الدراجة النارية. في المحور الثاني سوف نشرح عن ناقل الحركة اليدوي. وفي المحور الثالث سوف نتحدث عن CVT ناقل الحركة الأوتوماتيكي. وفي المحور الأخير والرابع سوف نتحدث عن الفرق بين النظامين، أيهما أفضل، ما هي مميزات وعيوب كل نظام، وسوف نعطيكم رأينا الشخصي في كلا النظامين. حسنا، ما هو ناقل الحركة ولماذا يلزم نقل الحركة في الدراجة النارية؟ وماذا لو استغنينا عن ناقل الحركة؟ في الحقيقة الطاقة الدورانية التي يولدها المحرك تكون عادة سريعة جدا، عالية السرعة بشكل كبير، قد تصل سرعة دوران المحرك إلى 12,000 دورة في الدقيقة. إذن ما يقوم به ناقل الحركة هو التحكم في السرعة وعزم الدوران المتاحين لعجلات القيادة في ظروف القيادة المختلفة. على سبيل المثال، إذا كنت ترغب في تسلق تلة أو مرتفع، فأنت بحاجة إلى مزيد من عزم الدوران. من خلال تقليل السرعة في ناقل الحركة سوف نقوم بتحقيق عزم دوران أعلى لنفس مدخلات الطاقة من المحرك. بالمقابل، إذا كنت تسير على أرض مستوية سيكون الطلب على العزم منخفضا، لذلك يمكننا زيادة السرعة من خلال ناقل الحركة دون أن نؤثر على المحرك. الآن سوف نتحدث عن ناقل الحركة اليدوي. يتكون ناقل الحركة اليدوي من عمودين: عمود الإدخال وهو مرتبط بالمحرك، وعمود الإخراج وهو مرتبط بالعجلة. وتوجد مجموعة من البكرات تتدرج من الكبيرة إلى الصغيرة على العمودين بشكل عكسي، وتتوزع البكرات كما قلت لكم بشكل عكسي، أي أن البكرة الكبيرة في عمود الإدخال تقابلها البكرة الصغيرة في عمود الإخراج، والبكرة الصغيرة في عمود الإخراج تقابلها البكرة الكبيرة في عمود الإدخال. طريقة عمل ناقل الحركة اليدوي تكون من خلال تغيير نسبة التروس لبعضها البعض، أي أنه عندما يكون الترس الكبير مقابل للصغير، عندما تنتقل الطاقة الدورانية عن طريق الترس الكبير في عمود الإدخال إلى الترس الصغير في عمود الإخراج، فإن السرعة تكون عالية جدا ولكن العزم يكون منخفض جدا. وإذا كان العكس، إذا كانت الطاقة الدورانية تنتقل من الترس الصغير في عمود الإدخال إلى الترس الكبير في عمود الإخراج، فإن العزم يكون عالي جدا والسرعة تكون منخفضة جدا، وتلك السرعة هي السرعة الأولى. أما التروس التي في الوسط فهي تعطينا السرعات المتوسطة. بالنسبة إلى عدد السرعات فهو يختلف من دراجة إلى أخرى. هناك بعض الدراجات تحتوي على 4 سرعات، هناك 5 سرعات، هناك 6 سرعات، وذلك يعود إلى قوة المحرك وإلى نوع الدراجة. الآن سنتحدث عن ناقل الحركة الأوتوماتيكي أو ما يسمى بالCVT، وهو يتواجد في أغلب الأحيان نجده في دراجات السكوتر. يتكون نظام الCVT من بكرتين: بكرة الإدخال وهي مرتبطة بالمحرك بشكل مباشر، وبكرة الإخراج وهي مرتبطة بالعجلة. ويوجد حزام بطول ثابت يربط هاتين البكرتين. يعمل نظام الCVT بشكل أوتوماتيكي تلاؤما مع ظروف القيادة. أما آلية عمل نظام الCVT فهو يعمل من خلال بكرات صغيرة موجودة في بكرة الإدخال. هذه البكرات اسمها جالي. هذه البكرات الصغيرة كلما ازدادت سرعة دوران المحرك فهي تبتعد عن محورها، وعندما تبتعد هذه البكرات الصغيرة فهي تدفع بكرة الإدخال أو ما يسمى بالجوموبيل. عندما تدفعها يؤدي هذا إلى ارتفاع الحزام من الأمام، فزيادة محور الحزام من الأمام وانخفاض محور الحزام الثابت من الخلف. هذا يؤدي إلى زيادة السرعة وانخفاض العزم.
على سبيل المثال إذا كنت تريد صعود تلة أو مرتفع، على عكس ناقل الحركة اليدوي في الCVT، كل ما عليك فعله هو الضغط على دواسة الوقود، وعندئذ سوف تنخفض سرعة دوران المحرك بسبب صعوبة صعود المرتفع. وعندما تنخفض سرعة دوران المحرك سوف ينخفض معها قوة الطرد المركزي المؤثرة على البكرات الصغيرة الجالي. عندئذ سوف ينفتح بكرة الإدخال أو الجوموبيل، ينخفض الحزام من الأمام ويرتفع من الخلف. هذا يؤدي إلى زيادة العزم الذي نحتاجه في الصعود إلى تلة وانخفاض السرعة. أما في الأرض المستوية فما يحدث هو العكس، أي أن المحرك لن يجد صعوبة في الدوران، ولذلك ستكون سرعة الRPM مرتفعة جدا. هذا يؤدي إلى زيادة قوة الطرد المركزي المؤثرة على الجالي. هذا يؤدي إلى كما قلنا في البداية انفتاح البكرة الأمامية أو الجوموبيل وارتفاع الحزام من الأمام. وبهذه الطريقة الأوتوماتيكية يستطيع الCVT تغيير الانتقال ما بين العزم والسرعة بشكل أوتوماتيكي دون الحاجة إلى تغيير ذلك بشكل يدوي. حسنا، نأتي الآن إلى الفرق ما بين ناقل الحركة اليدوي والأوتوماتيكي. في الحقيقة لكل منهما مميزات وعيوب. بالنسبة لمميزات ناقل الحركة الأوتوماتيكي، هو لا يحتاج لأي تدخل يدوي. كل ما عليك فعله، كل ما عليك القيام به هو الضغط على دواسة الوقود، والنظام يختار نسبة السرعة إلى العزم بشكل أوتوماتيكي. من مميزات الCVT أيضا أنه يحقق عدد لا حصر له من نسب القيادة بين الحد الأدنى والأقصى، على عكس النظام اليدوي المحكوم ب4 أو 6 سرعات. عيوب نظام الCVT أنه يحتاج إلى صيانة دورية، فهو يحتاج إلى تغيير الحزام بعد مدة من السير، يحتاج إلى تغيير البكرات الصغيرة التي تتلف أيضا بعد مدة. إذا لم تقم بتغيير الحزام بعد المدة التي تحددها الشركة المصنعة للحزام، فقد يؤدي ذلك إلى انخفاض سرعة الدراجة وانخفاض عزم الدراجة. نأتي الآن إلى مميزات ناقل الحركة اليدوي. في الحقيقة ما يميز ناقل الحركة اليدوي هو أنه يجعلك أكثر تحكما بالدراجة، لأنك أنت من تقوم باختيار نسبة السرعة إلى العزم بشكل يدوي. كما أن صيانة ناقل الحركة اليدوي ليست متطلبة مثل الCVT. كل ما عليك فعله هو تغيير الزيت في أوانه، وكل شيء يسير بشكل جيد. عيوب النظام اليدوي أنه يحتاج لسائق ماهر، فاستخدام نقل الحركة اليدوي بشكل غير صحيح وعشوائي يؤدي إلى تلفه، وتلفه يعتبر مشكل كبير جدا. لماذا؟ لأنه سيكلفك الكثير من المال، فأنت بحال تغير نقل الحركة اليدوي أنت بحاجة إلى تفكيك المحرك بشكل كامل. حسنا، الآن سأعطيكم رأيي الشخصي. أنا أفضل ناقل الحركة اليدوي، أفضل الدراجات التي تحتوي على نواقل حركة يدوية، لأنني أريد أن أشعر أنني مسيطر على الدراجة النارية بشكل كامل. اكتبوا لنا في التعليقات أي نظام تفضلون، واكتبوا لنا في التعليقات أي مواضيع تريدون منا أن نطرحها في حلقات قادمة. إلى اللقاء، كان معكم المعلم للصيانة. نتقابل في فيديو جديد. لا تنسوا لايك وشير وكومنتير وكل شيء.